امك ولك، عاون امك. وشايل اليوم وحده من الحبايب. شايل اليوم. وحده من الحبايب. شايل اليوم. وحده من الحبايب. انا يمه ما بيتهان يمه. استريح، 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 استريح. استريح استريح، تعبان تعبان. قاعدين في. فيكم الله يرحم ابوكم ان شاء الله. مرة مرة الميتة مرة. حظك غير تقول لي مرة. الله يرحم ابوكم. ابوكم ان شاء الله، الله يرحمه. ولك جيت ولقيت الباب مسدود. امسحنا غلطك. ولك جيت ولقيت الباب مسدود. يا يمه عزيز الوادي. ادري ادري ادري، وشك اسود ادري. ولك ولقيت حبل القطع ممدود. ولك شدا واكبر وهذا اخوك. ايه الصغير الصغير. غاسل وشك، بمشي بعد خاطر يا ابن امي. ولك عاوني، تعبانه. هذا ترى نغف. ولك ابو التيوس ما عندك غيرها. وين يردون؟ وين يردون؟ شنو يا خال هاي سربته من نوع انا وابن نبكي هسه بيوم. لك مال مني، مال مني، لقيت اخوي ومال مني. يا يمه يا اخوي. وعبال اخذني، وعبال كله وياك اخذني. اي والله يمه، اي خلي يسمعون، خلي يسمعون. غمة غمة الغمتين. ولك شيلة جديدة وهدم عندي وغمة انقلكم بس. بس صيدك على امي. اي دول دول. اخر يوم من هنا والله حسبنا يمه. احنا اخوان بس ما نشابه، امنا كانت مو زينه. اقول لك خلاص نقل ابو السوق. لا طبعا نسوان فاسد خيولي. يوم اللي بن مغسل طرحناها، حلينا شعره ودليكناها. حفظوها خالاتك مصلخات حلوة والمغسلة تعجبت فيها. اي والله يمه، صدق يمه يمه، صدق. حلوة. حلوه. والمغسلة تعجبت فيها. والله. بالديوان رفعت راس راعي، يا مدلولة تسوين الواد الواد.